السلام عليكم، مرحبا بكم l'équipe. عاودنا ولينا لكم باقوى serveur SAMP. خوتي اللي حاب يدخل معنا، جزائري، مغربي، تونس، خويا وين ما كنت في l'Afrique مرحبا بك. Please خوتي، رابط ال serveur تاع Discord تلقاوه في الوصف. زيد اللي ما يعرفش شنو هذه اللعبة وكيفاش تلعب منا، خويا ارجع الفيديو اللي قبل هذا، تلقى الشرح كيفاش تطلعها، كيفاش تيليشارجيها وكيفاش تنضم لينا. ومرحبا بكم كاملين في عائلة Family Arab RP. ايا خوتي، نخليكم مع الشرح. Yo what's up دراري وبنات، مرحبا بكم في فيديو جديد، فكرة جديدة الاخوان. مو بدراري، فكرة الفيديو كما شفتوا من هادشي او العنوان الفيديو. الاخوان، في هذا الفيديو الدراري غادي نوريكم واحد ال update اللي صراحة زوينة الدراري. المهم تزادوا بزاف الحوايج. المهم غنوريكم الدراري واحد job، ومهم كاينين شي حوايج زوينين الاخوان. تتفرجوا في الفيديو كامل ولا ما نحرق عليكم الدراري. وبغيت نقول لكم الاخوان شكرا لكم وشكرا شكرا بزاف على الدعم الدراري. نتمنى من الله يبقى الدعم بحال ما هكا الاخوان. هادشي كامل كيبقى من فضلكم بعد الله سبحانه وتعالى الاخوان. وبالنسبة للاخوان، lien Discord، lien groupe، IP، كلشي غتلقاو في الوصف الاخوان. دخلوا، مرحبا والف مرحبا الاخوان. اللي بغى يسهم معنا في هذا رمضان الاخوان ويقصر ويستمتع شوية الدراري، راه ال serveur on 24 على 24 ساعه. اللي بغى يقصر مرحبا به والف مرحبا. وصافي الاخوان، باش بلا ما نطول عليكم، ما تنساوش ال like، subscribe، ديروا شي تعليق زوين من عندكم الاخوان. خليكم الدراري ندوزو الشرح. ومهم اخوان، اول حاجة شنو كديروا؟ كتجيو لهاد البلاصة هادي. الا بغيتو تعرفوا ال local شنو هو، كديروا بحال هكا /gps jobs بحال هكا. بالنسبة لل GPS jobs، بالنسبة لل job راه جات في سانفيرو الاخوان. المهم كتجيو لهاد الاخر هادي، transport of goods، يعني توصيل البضائع الاخوان. المهم تديروا select بحال هكا، بلاش نبين لكم الدراري الشات. المهم اخوان، كما تشوفوا ها هي checkpoint الدراري كاينه هنايا. كما قلت لكم الدراري، بالنسبة لل SAMP عندي راه ما تتبينش لي checkpoint. Okay، كتجيو لهنا الاخوان، كديروا on. الا كانوا تيديروا لكم بحال ما هكا الدراري، شحال من واحد ما عارف، شحال من واحد تيجي تسولني، الا كانوا كيطلعوا لكم بحال ما هكا ديال job already، يعني راك انت déjà في job، خاصك تكيتي من job. شنو هو كدير؟ كدير /quit job بحال ما هكا. Okay، ملي كدير quit job صافي، دابا كدير on. ملي كدير on كدير confirm، كيعطيوك هاد ال skin هذا الاخوان. كتمشي كتهز شي طوموبيل من هذوك الربعه راهم الاخوان. المهم هز شي طوموبيل بحال ما هكا الدراري، تتركبوا بحال ما هكا. بلاتي نحيد الشات باش يبان داكشي واعر شوية. المهم ما علينا، كتشعلوا الطوموبيل ديالكم بحال ما هكا الاخوان. Okay، كتجيو لهنا الدراري. ملي كتجيو لهنا كديروا /get stock بحال ما هكا. كديروا get stock وكتساينوا الاخوان واحد شوية قبل ما تعمر هاد العيبه هادي. تساينوا واحد شوية، راه ماشي بزاف الاخوان، 10 ثواني بالضبط. Okay، المهم كما تشوفوا ها الاخوان، وكيعطيونا هاد العيبه هادي، كيعطيونا هاد ال stock هذا الدراري، هاد البضيعة زعما، فهمتوا؟ حيت سميتها نقل البضائع. كيعطيوكم هاد العيبه كيديروها اللور كما تشوفوا الاخوان. المهم لكم الشاط باش تعرفوا les checkpoints فين تمشيو. كما العادة راه شاعل عندنا الدراري، كتمشيو بحال ما هكا شوية اللور بحال ما هكا، الله يرضي على ولدي، فهمتوا؟ راه الكاميو ثقيل الدراري، عرفتي كنبقى مورك على هذيك باش ندور اليسار ولا اليمين، ثقيلة ثقيل. جبتو لكم مع واحد الهبطه هنايا الاخوان، غتعجبكم، فهمتوا؟ غتعجبكم القضية. Okay، المهم كتمشيو الاخوان عاوتاني، ها هي كاينه لهنا. ناري ما بغاتش تدور الدراري، والله ما بغات تدور، الدورة ثقيلة، داك سميتو الكاميو ثقيل بزاف الاخوان. كاين ماشي مشكل، حنا نتسيسو معاه الدراري، راه بلايصه بعيد قريبه، ماشي شي حاجة بعيدة ولا شي حاجة. المهم قريبه لهنايا الدراري، ها انتم كدوروا من هاد الدورة هادي بحال ما غير هو الدراري. ناري عرفتي شحال تنبقى مرة الاخوان، شو على دوره قداش درت، شو يا دبرنا عليها في هاد الدورة هادي. سير سير بشوية، ايوا دور دور، الله يرضي عليك، دور بحال ما هك. السلام عليكم. يا الاخوان، تيقولوا لك هنايا شحال عطاونا 3619، يعني شي حاجة اللي هربانو بزاف. تيقول لك صافي a bro done. هنايا في هاد اللعبة هادي راه تزادوا حتى اللعيبات الدراري، داك les notifications وداك الشيء باش تكون شي حاجة بحال FiveM، فهمتوا؟ باش تكون شي حاجة واعرة وصافي. المهم كما تشوفوا الاخوان، دينا سميتو جبنا هذيك اللعيبة من تم لهنايا، ربحنا في 3619 دولار، يعني شي حاجة اللي زوينة الدراري، فهمتوا؟ ومهم اخوان بلاصيو الكاميو ديال هنايا، فهمتوا؟ باش نساليو ديك اللعيبات بحال ما كان صورتوه تسطق نزل بحال ما كان الاخوان، باش ندوزو للميزه. دابا الميزة الثانية الاخوان شنو هي؟ كما شفتوا في ال miniature الاخوان، هي باش تبدل السكينات الدراري. تقدر تبدل ال skin ديالك الا كنتي في شي gang ولا faction، تقدر تبدل ال skin ديالك فين ما كنتي الاخوان، اولا انت boss تعطي ال members ديالك يبدلوا السكينات ديالهم، داكشي بالطابلو، داكشي واعر الاخوان. المهم شنو هو كدير؟ بحال انا دابا تدير بحال ما هكا، بحال انا دابا على سبيل المثال في gang كدير بحال ما هكا /change. G skin بحال ما هكا. G كيقول لك player ال ID انا zero بحال ما هكا zero، ولا كتعطي شي member من عندك من الكانك ديالك. okay، بحال انا دابا شاد الريفه، بحال انا دابا داخل للريفه، فهمتوا؟ كيعطيونا هاد اللعيبات هاد الريفه، هاد ال skin هاد الريفه بحال هذا هو اصلا اللي كنتو شفتوني فيه بالبداية قبيله. okay، كديروا بحال ما هكا، ملي كديروا كيتبدل، فهمتوا كيفاش الدراري؟ المهم نعطي راسي شي gang اخرى، zero جوج. ها انتم الاخوان، على سبيل المثال انا عطيت راسي دابا البالاص. okay، ملي عطيت راسي دابا البالاص غندير بحال ما هكا، ملي غندير بحال ما هكا هما skin هاد البالاص، هاد اللعيبات هاد الثلاثة الاولين راه والو، فهمتوا؟ ها هما skin هاد البالاص اللي كاينين، شفتوا الدراري؟ على سبيل المثال نعطي راسي عاوتاني شي حاجة اخرى، فاك على سبيل المثال، فاك دير بحال ما هكا، هما skin هاد الفاكوس كاملين الدراري، فهمتوا؟ هذا هو ال plan. ونشوفوا الدراري les factions بحال ما هكا الدراري، فهمتوا؟ تديروا على سبيل المثال ها انتم كديروا change F skin ياك، وكديروا zero بحال ما هكا. ليكم نتوما دي بالنسبة لكم، هادي بالنسبة لهاد السكينات اللي تيبانوا لكم دابا هنايا ما كاينينش دابا السكينات الاخوان، فهمتوا؟ ديال ال army ما كاين، فهمتوا؟ على سبيل المثال انا نعطي راسي شي faction اخرى. okay، على سبيل المثال الاخوان عطيت راسي دابا LSPD، فهمتوا؟ غديروا بحال ما هكا change F skin بحال ما هكا، غادي يطلع لكم بحال ما هكا الاخوان، هما كاينين كاع السكينات ديال LSPD كاملين. المهم الاخوان باختصار، بالنسبة لهذا الشيء، السكينات اللي تتحطوا في ال locker ديالكم، السكينات اللي تيتحطوا في ال locker كتقدر انك تديرهم من هنا، خاصك غير تكون شاف باش تعطي لشي دري اخر سميتو السكينات، فهمتوا؟ كدير ديك change F skin، كدير ال ID تاع داك خونا اللي معاك، ضروري يكون معاك في ال faction، بحال كتعطيه نتايا يبدل، كيطلع له الطابلو هذا. بحال على سبيل المثال حنا بغينا نديرو هذا تخيل فيها هو كيتبرك الاخوان، كديرو، فهمتوا؟ تسهل عليكم شوية المأمور، فهمتوا كيفاش الدراري؟ باقي بزاف ديال les systèmes غادي يتزادوا les factions légal يعني. المهم باقي بزاف الاخوان، وصافي الدراري غنكون وصلنا ل la fin الفيديو. كما شفتوا الاخوان فيديو خفيف ظريف الدراري، دغيا زربت عليه. غنولي ان شاء الله من هنا لقدام الدراري غنولي ندير لكم فيديوهات 7 دقائق 8 maximum ديك 9 ولا 10 بحال ما هكاك الاخوان، باش ما تحسوش بالملل. حيت لاحظت الاخوان ملي كندير لكم سميتو فيديوهات 14 دقيقة 16 كاين اللي ما تيكملهمش الاخوان. mais دابا الدراري غنولي ندير لكم فيديوهات قصار، غنولي نمونطي من مزيان الدراري، صافي. واستمتعوا ليا مع راساتكم، ما تنساوش ال like subscribe شي تعليق زوين من عندكم، راكم عارفين اللي كاين. وصافي الاخوان باش بلا ما نطول عليكم كما قلت لكم ما تنساوش ال like subscribe، ديروا شي تعليق زوين من عندكم. اللي كان جديد الدراري دير abonner، فهمتوا؟ فعل الجرس باش يوصلوا كل جديد، راه كل نهار كل يومين فيديو الدراري على ال serveur ديال روليكس. روليكس شي حاجة اللي هربانه يعني، راكم عارفين اللي كاين الاخوان. وصافي الدراري باش بلا ما نطول عليكم نخليكم الاخوان، تهلاو و peace عليكم.